وين راكم يا اصحاب ال vase؟ ها انا طرحنا ال vase، هاو باطل يا مواطن، ال vase ب30,000. وين راكم وين راكم؟ الاخر ما يلحقش. ما عنديش الغلاف يا الحاج. ما الله غالب الحاج، انا ما نبيعش الغلاف. نعطيك sachet cadeau بك الحاج، الغلاف ما عنديش. شوف انت هاو كاين لقيت عند هذاك، شوف اللي عنده، مو عنده الغلاف. نلقى بعد دبر راسك. ايه كاين يقول لك هذه شعب. دبر راسك الحاج، شوف انت مخروجك. انا قلت لك الله غالب الغلاف ما عنديش. ال vase ب30. شوف الاحجام، شوف الله يبارك، شوف الله يبارك. كيفاش؟ هاني في الفيديو بك الحاج، راني نصورو في الفيديو. نعطيهم لك الحاجة. هاني لا لا حاجة زينة الحاج، هذوك cadeau شباب هذا تديه. ها قدامك الحاج، هم مفرقين على الحبة الواحدة وانت خير. اسمعني بك الحاج، ها لك الحاج، ها service اتاي وعليه الكلام 190. ها عليك شوف انت. السلام عليكم. السلام عليكم. خلاص اصبر الحاج، نعطي لك ال sachet. يا رب. نعم هو بالله هاني جاي يا sachet بالله حب الصحة ماشي حاجة باينة. الحاج قلت لك sachet cadeau عليا. اي والله. ها الحاج مليحة. ها الحاج هذه ال sachet كي تحوس عليها ما تلقاهاش تشريها بال sachet. هذه نخدموها par commande. هذه الحاج، هذه الحاجة نخدموها par commande. هذه الحاج ما تلقاهاش. يلقى الوزير اللي ما تلقاوهمش. عندك corde ما كانش. والله ما عندي corde. بكري انا كنت صغير ويسوقوا الناس، يسوقوا خاطر بالزمان الجمعة هذا. شوية تلمدوا الشيوخ الكبار هذوك والقاضي هذوك، يقول له واش كاين اليوم؟ يقول له قام باباك ويمك اللي ما كاين. صح. يقول له الوالدين برك اللي ما كاين. صح صح الحاج. هاي عندك بكري يصوم يقعد هذا عباس حتى ل5 تاع العشوة كانوا الناس حاشا يسوقوا. اي والله صح الحاج. واش عنده؟ انت بالك ما هو ما نشفالوش. تاع الجزائر 54 حتى 62 كانوا يسوقوا الناس في الصباح تلقاهم عند بايبه ليها والعشوه تلقاها ذي يقول كاين الخير والبركة في ذاك الوقت. كان شيء غادي يصير، كان شيء غادي قديم. صح السلام الله. السلام عليكم. السلام الله. صح الله. انا طوابل هاني جاي. حبينا ندير لكم دوره خفيفة اليوم، هاك تشوفوا شوية غاشين. بعد ان شاء الله ندير لكم فيديو، سمحوا لنا شوية لل service هذه، حبيت نوريكم شوية service، حبيت كذا امور. بعد ان شاء الله ندير لكم طله خفيفة للحانوت. المهم راني ننبه لجماعة ال vase وجماعه هذا، راه ما كاينش اونلاين. هذا راه ما كاينش منه quantité كبيرة يا جماعة، راني ننبه ونعاود، ال quantité ما كاينش بزاف. 60,000 رانا جبناه ب prix تحت الجملة، راه ال quantité ما كاينش بزاف. وجماعه ال vase راه الاخر ما يلحق. شوف الله يبارك ال vase، راه ال vase ب 30,000 من الطرف، خير كالكبير كالصغير، اللي يدير ب 120 يدير ب 50 ب 60، حنا رانا مسرحينه ب 30,000. ارفد من الاخر يا مواطن. والسلام عليكم وسامحونا عذرا، ومن بعد ان شاء الله نعود.